يلا حسن حبيبي، توصل بالسلامة إن شاء الله يسلمك عيني. بس لو قاعد على ابوك، ليش تطلع بدون اذن ابوك؟ شو تسوي؟ توصل بالسلامة. الله يسلمك. لو كان تصالح ويا ابوك احسن، لا تروح هالشكل. لا، ابوي دائما بهاي العقليه، تعرفه. هاي راح اروح. يلا خير ان شاء الله. يلا فين ما حسوني، دير الله بالك على نفسك. حبيبي. هلا هلا. يابا، هذا زمان غير زمانك، مو كل سالفة تحكيها ننفذوا. يا يابا، خلي يصير براسنا خير، يعوفنا. شنو هاي؟ تعبان، ايش جابه بالسيارة هاي؟ شو اسوي؟ كش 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 كش، هي تي، تعال تعال تي، كش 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 كش. أوه. الحمد لله، هاي التعبان منين اجى؟ منين اجى هذا الثعبان؟ ابني. عوفه. انا مالي رضا تروح تطلع تسافر. يا ابويا، بس عوف. مالي رضا، واذا رحت طلعت من هذا البيت انا ما راضي عنك. هذا اخر كلمتي. ما تسمع كلام ابوك، الله ما راح يوفقك. ابويا، هاي السوالف مالك مال عجز قديم، عوف هاي السوالف، هلا روح عوفني. ابني، صدقني انا مالي رضا وامك ما راضية ان تسافر. ابويا، انا ما اريد اكسر قلبك، عوفني خليني اروح. ايه، هو هذا كلام ابويا. انا ما سويت شيء، بعد بداية الطريق اجاني مصايب. لعد مكان اللي اروح ايش قد مصايب يجيني. ايه، كلام ابويا، انا عايل من القاط السما. انا اسف ابويا، راح ارجع لك، راجع لك ابويا.